السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس، ان شاء الله تكونوا كامل بصحة جيدة. مرحبا بكم في قناتي، انا ام سراج الدين. شرفتوني ونورتوني. باش نقول لكم اليوم جيتكم ب recette سهلة وخفيفة وتوجد ليه ليه. حنا نحبوا هادو les recettes اللي يوجدوا ليه ليه. عجة مرقاز تجي حارة، ومع كيما نقولوا الناس اللي خدامين، الناس اللي ما عندهمش وقت مع القراية تاع الاولاد وهكا، ليه نوجدوها مع بعضنا. نروحوا نشوفوا الطريقة. عندي هنا شوية زيت، نحط شوية زيت في مقلة، وعندي كمية من المرقاز على حسب افراد العائلة. نقصها هكا، نقصهم صغار، كاين اللي ما يقصهمش، mais انا je préfère نقصهم باه كي تعودي توكلي يعني توكلي بالطرف. هنا قصيتهم، راح نحمرهم، ماشي نحمرهم، راح نقليهم في هذا الزيت. ما نكثروش الزيت يا البنات parce que المرقاز déjà يطلق الزيت تاعو. كيما قلت لكم قليتهم، كيما شوفوا راهم طابو تقريبا، راهم نص طياب. زدت عليهم بصله، قصيتها رقيقه، يعني بصله صغيرة، كلش راح يذبال من بعد في التقليه. زدت عليهم بصله صغيرة، زدت عليهم تاني قرن فلفل حار، اللي يحب الحار. هي اصلا تتكل حارة هذه، يعني ماهيش تجي حارة، يعني طيب حارة. تحبوا ديروا، يعني الناس اللي ما تحبش الحار ولا عندها الاولاد ما ياكلوش الحار، دير قرن فلفل حلو عادي. هنا درت قرن فلفل حار وكعبه طماطم كيف كيف قصيتها مربعات، تحبوا ترابيوها تحبوا تقصوها. الطماطم تكون كعبه متوسطه، تكون طايبه ثاني، تحبوا تقصوها تحبوا ترابيوها. ونقلي كلش مع بعضها مليح. راح يذبالوا كل، كي يبداو يذبالوا راح نزيد عليهم مغرف تاع هريسه. انا عندي هنا هريسه تاع الدار، مخدومة في الدار، مغرف هكا صغيرة تاع قهوة، ومعاها راني نعت لكم في الهريسه تاعي. هذه الهريسه دارتها يعني خدمة ماما، هي اللي دارتها، تهبل هريسه تاع الدار. واش نقول لكم، تعرفوا خدمة الدار كيفاه تجي. عندي كيف كيف مغرف صغيرة، نفس المغرف بعد مغرف تاع قهوة صغيرة تاع طماطم conserve، ونقلي كلش مع بعضاه. كما تشوفوا الطريقة راهي موضحة، يعني حبيت برك نشارككم هذه la recette خفيفة، نتمنى ان شاء الله تعجبكم. قلت لكم، نقلي كلش مع بعضاه. هنا عندي زوج سنات توم، نزيد نقصهم ارقاق كيف كيف. بالنسبة للتوابل راح ندير ملح، فلفل اسود، راح ندير شوية تاع زنجبيل، شوية برك. عندي راس الحانوت، درت راس الحانوت، mais البنات انا هنا ما عنديش الفلفل الاحمر الحار والحلو، نتوما استعملوه فلفل حار احمر حلو، راح يزيد يعطيها بنه ويزيد الحروره هذيك. كما قلت لكم عندي زوج سنات هكا ولا ثلاثة تاع ثوم، نقصهم صغار. الكمية تاع الفلفل والطماطم والبصل toujours تبقى على حسب كمية المرقاز اللي عندك، يعني تزيد وتنقص. اذا عندك كمية كبيرة زيدي، ولا عندك كمية قليله مش محتم ديري راس كامل تاع بصله وقرن فلفل حار كامل وطماطم كبيرة، انتي ميزي كيما نقولوا. هذه هي. هنا البنات راح ندير قطرة ما هكا واحد الربع تاع ربع كاس برك، باه la sauce هذيك طيب لي وتنحى الحموضة تاع الطماطم. وزيد كي راح نفقص فيهم العظمات، ما تنشفليش، يعني juste ما يطيبوا لي العظام تاعي، تكون la sauce طيح قد قد، يعني سوا سوا معاها. كيما شفتوا هنا راح نفقص عظمات كيف كيف العظام على كيما تحبوا، على حسب افراد العائلة. شوية العظام شوية نملحوهم شوية في الكحل، ونغطيو عليها ونخليوها طيب قولي واحد 4-5 دقائق هكاك تكون طايبه على نار قليله. نقص عليها خلاص ونخليها طيب قد قد تطيح لنا la sauce. راح نشوفوا مع بعضنا هنا بعد ما طابت وطفيت عليها، شوفوا la sauce راهي طيح قد قد كيما طابوا العظام، كيما نشفت la sauce، وتجي خاثره وبنينه تهبل، وتاكلي المرقاز تاعك ما يجيش ناشف. En plus plat ضربه واحدة يكفي للعشاء، يعني ما محتم ديري معاه ni frites ni ديري معاه purée ni والو، يجي قد قد، يعني بالنسبة لكونوا عائلة صغيرة. وهذا هو الطبق تاعنا بعد ما حطينا في صحن التقديم. مشاهده طيبة ممتعة، منا تجربوه وسلام.